احمد، هال outfit شقد كلف عليك على السريع؟ ابن عمي. إيه. مالت اخوي. حلو. ب 2000 دينار. عاشت ايدك. حسن صدام. حبيبي. ايش قد كلف عليك هال outfit؟ قميص 6000. ايه. البنطلون 4000، 7000. على احمد، هال outfit ايش قد كلف عليك؟ قميص 10000. حلو. بنطلون 22. حلو. جعفر، ايش قد كلف عليك هال outfit؟ والبنطلون ب5، قميص ب1000. حلو. سيد، ايش قد كلف عليك هال outfit؟ قميص 20. حلو. بنطلون 35. حلو. حذاء 25. ايش قد كلف عليك هال outfit؟ 10000، 35. ماجد، ايش قد كلف عليك هال outfit؟ اول شيء القميص مو مال طه. حلو. بنطلون 5. حلو. عليو، هال outfit ايش قد كلف عليك؟ والله 30000. حسين معين، هال outfit ايش قد كلف عليك؟ الحزام 15. ايه. قميص 20، بنطلون 25. بقوس، هال outfit ايش قد كلف عليك؟ هذا 1000 ونص. حلو. هذا ب3. حلو.